الآن. موجز لأهم وآخر الأخبار يأتيكم من ميسات. أهلا بكم. يلتقي الرئيس عبد الفتاح السيسي اليوم عددا من الزعماء والرؤساء الأفارقة على هامش قمة تيكاد باليابان. يأتي هذا وفقا لما صرح به المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية السفير بسام راضي، والذي أوضح أن الرئيس يبحث مع القادة الأفارقة التعاون المشترك للنهوض بواقع أفريقيا. والجدير بالذكر أن قمة تيكاد 7 تعقد تحت شعار دفع التنمية الأفريقية من خلال الشعوب والتكنولوجيا والابتكار. أكد الرئيس عبد الفتاح السيسي أن الإرادة السياسية بالقارة السمراء متوافرة لدفع جهود الإصلاح والتحديث بالدول الأفريقية. جاء ذلك خلال كلمة الرئيس في افتتاح منتدى الأعمال الأفريقي الياباني الذي عقد اليوم على هامش مؤتمر تيكاد 7 بمدينة يوكوهاما اليابانية. وأضاف السيسي أن دول الاتحاد الأفريقي تدرك جيدا أن جهود الإصلاح والتحديث وتنفيذ الأجندة التنموية الطموحة 2063 لن تكلل بالنجاح دون رفع كفاءة البنية الأساسية وتطويرها في القارة الأفريقية، وذلك من خلال مشروعات عملاقة عابرة للحدود. أعلن جهاز الأمن العام اللبناني أنه سيقوم اليوم بتأمين العودة الطوعية لأعداد من النازحين السوريين ممن يتواجدون داخل الأراضي اللبنانية إلى سوريا. وذكر بيان صادر عن الأمن العام اللبناني أن النازحين السوريين سيتم تأمين عودتهم إلى بلداتهم في سوريا من خلال 4 مراكز حدودية هي القاع والمصنع والعبودية وعرسال، وذلك عبر معبر الزمراني. كما أنه تم تحديد 10 مناطق رئيسية على مستوى لبنان تتضمن نقاط تجمع للنازحين لاتخاذ الإجراءات اللازمة نحو تنظيم عملية عودتهم، وذلك نظرا لكونهم يقطنون مناطق مختلفة من البلاد. كشف المتحدث باسم القوات المسلحة الباكستانية عن اختبار جيش بلاده صاروخا باليستيا جديدا قادرا على حمل رؤوس نووية أطلق عليه اسم غزنوفي. هذا وأعلن المتحدث باسم القوات المسلحة الباكستانية في تغريدة له على تويتر أن القوات المسلحة الباكستانية قامت بعملية إطلاق تجريبي ناجح لصاروخ باليستي من طراز غزنوفي والقادر على حمل أنواع مختلفة من الرؤوس الحربية إلى مدى 290 كيلومتر. وفي السياق ذاته أعرب كل من الرئيس الباكستاني ورئيس الوزراء عن شكرهم للجيش والأمة على التجربة الناجحة لهذا الصاروخ. ورياضيا تأهل فريق الزمالك إلى نصف نهائي بطولة كأس مصر لكرة القدم بعد فوزه على فريق مصر المقصة بهدف دون رد، وذلك في اللقاء الذي جمع بين الفريقين أمس باستاد برج العرب الإسكندرية ضمن منافسات ربع نهائي البطولة. هذا وسجل هدف المباراة الوحيد لصالح الزمالك اللاعب عبد الله جمعة في الدقيقة 10 من الشوط الأول. وبهذه النتيجة يلتقي الزمالك فريق الاتحاد السكندري بنصف النهائي في المباراة المقرر لها أن تقام يوم الأحد المقبل.